الجزائر تفرح ديما وصحة عيدكم، كنها عروسة بالتبسيمة غالية في السوم. زين نهار اليوم صحة عيدكم، زين نهار اليوم مبروك عيدكم. عيدكم مبارك، كل عام وانتم بخير، ان شاء الله ينعاد عليكم بالصحة والهنا، اعاده الله علينا وعليكم بالخير واليمن والبركات. شنقول لكم؟ نقول لكم طولت عليكم، بنش نقول لكم ميرسي بزاف الناس اللي سقست عليا. Bon، انايا مرضت بزاف في العيد، على هذيك اللي ما بنتش، والحمد لله يا ربي. ان شاء الله نتوما تاني تكونوا فوتوا العيد بخير وعلى خير نتوما والعائلة تاعكم، والعقوبة للعام الجاي ان شاء الله. نقول لكم صحة عيدكم، نتوما وكاع العائلات تاعكم، العقوبة العام الجاي ان شاء الله والعيد الكبير ان شاء الله. وراهم جايين ليامات نعاودو نولو كيما كنا، الوصفات تاوعنا، les routines، اي حاجة جديدة ان شاء الله باذن الله راني معاكم في الانستغرام، في الفيسبوك، وهنايا في اليوتيوب. ما تنسوش ال j'aime، parce que les j'aime، انا على les j'aime، parce que هما اللي يطلعوا les vidéos، و même ما نكذبش عليكم الدعم ناقص بالبزاف، على هذيك كرهت شوية. L'essentiel تهلاو لي في رواحكم، ان شاء الله كاع تكونوا بخير، ونقول لكم سلام. الجزائر تفرح ديما وصحة عيدكم، كنها عروسة بالتبسيمة غالية في السوم. زين نهار اليوم صحة عيدكم.